شو احكي لك شي كلمة يولون؟ عبال ما تخلص بالسلامة كمان ماريا. ما هي رح حطه على اليوتيوب، ببعتكم اياه. مسموح؟ مسموح؟ Public؟ Un mot pour Alep, s'il vous plaît. Je vais l'envoyer à Alep, oui. الله معكم. Elle est bonne celle-là. شو ابو العز؟ بدك تبعتي لها حلب يعني؟ لمين عم تبعتها؟ باليوتيوب حطها، بتبعتها لاخوات ولا بسام. اذا كان سلمنا على الكل. ها يطلع عم بيطلع صوتك. مشان هيك عم نحكي. And I stayed there and I was getting لا لحلب هي. رح ابعته هذا الفيلم. كان مرحبا لحلب، سلمنا عليهم. Good. هلو هلو. انت بسام ما كنت قاعدة بشوي. شلون ما كنت قاعد؟ بلا. طلعت؟ Oui. فيديو بس نحطه على اليوتيوب، ببعته لحلب يشوفوه. طلعت لك. عادي روح. لا هلا خليها تقعد جنبك حتى اوصل عندك. ان شاء الله لأعمال البيبي الثالث بتكونوا هون، ما بتكونوا بحلب. الحلبية. هلا مين كيف باولا. انه لازم نشتري. باولا باولا. فرجوا. على كل حال اكيد بالنا طويل. سيدريك. ليش بدك تكوني ما مثل بدك تحكي كلمة حلب؟ تكونوا معنا جماعة حلب وكل الغايبين، مثل ما قالت ان شاء الله بالثالث. وافقت لكان. وافق. يلا يلا اكشن. بدنا اياكم تكونوا معنا. انا معكم. بسام عجبتني. المصور تبعنا.